السلام عليكم ورحمة الله متتبعينا الكرام، متتبعي صفحة أثاث مستقبل علمك. كما وعدتكم دورة على دورة نخرج لكم جديد. كما راكم تشوفوا اليوم خدمت لكم موديل كريستال، هذا موديل جديد، موديل حصري عند أثاث مستقبل علمك، موديل ما شاء الله، موديل روعة، موديل قمة، متحوف، مجمول، متقون لأقصى درجة. قد ما نهضروا عليه وقد ما نشكروه وقد ما نقولوا قليل عليه. أول حاجة مخدوم capitonnage على الجنب كما راكم تشوفوا، الخدمة تاعو جاية في capitonnage، خدمة مفينية نقية متحوفة لأقصى درجة. الجنب هذا المعمر، الظهر ثاني، الظهر تاعو معمر كما راكم تشوفوا. نبداوكم بالتفاصيل كما راكم تشوفوا، الظهر تاعو هذا معمر دبابة كما راكم تشوفوا فيه. Carcasse تاعو bois rouge، éponge 30، سبته و ressort. الرجل تاعو inox كما راكم تشوفوا، في الرجل تاعو inox. الرجل تحب تركب هذه اللي راه راكبت له ولا الاخرى اللي مولفين نركبوها كما تبغي، تحب تركب الرجل هذه ولا هذه، عندنا نفس الشيء. عندنا هنا كما راكم تشوفوا ال carcasse تاعو، ال socle كما نقولوها، ال socle تاعو كامل hêtre، جاي في ال hêtre كما راكم تشوفوا فيه، خدمة نظافة ما شاء الله. ال carcasse من داخل bois rouge، éponge 30، سبته و ressort، وزيدي l'insigne تاع الكريستال، هذا سميناه كريستال على l'insigne هذه كما راكم تشوفوا جاي في الكريستال. عندنا هنا سفيفه doré كما راكم تشوفوا. الصالون هذا confort، نقول لكم دبابة، ضخم ضخم تاع الصح، وخدمه نظيفة نقية متحوفه لاقصى درجه كما راكم تشوفوا. اسحاق راه يصور لكم بتصوير عالي الدقة والوضوح باش تشوفوا la finition تاعو والاتقان تاعو ما شاء الله. القعدة تاعو جاي confort، هذا ال emplacement تاعو، شوف الله يبارك قد ما قاعد، القعدة تاعو confort تاع صح. تعرفوني نخدم لكم غير الخدمة الاصلية والسعر جد معقول. بالمناسبة كذا هدرنا على السعر، السعر تاعو راح يكون 13 مليون و900 في ال sept places، 13 مليون و900 في ال sept places. كاينين بعض الناس يستخدموا بعض الحيل هكذا، يحط لك صالون six places وما يقولكش 6، مثلا كيما هذا يقول لك ب 13 ونص، يحط لك six places تاعو يقول لك 13 ونص، انت شغل اللي تبع السعر، ومن بعد كي تهضر معاه يقول لك 6 places مش 7. احنا نخدموا بكل ثقة بكل مصداقية وبدون تحايل على الزبائن، احنا ما نتحايلوا على حتى واحد. احنا مدايرين لكم هذا الصالون في السبع مقاعد ب 13 مليون و900، ال carcasse bois rouge، éponge 30، سبته و ressort، ال socle hêtre، اللي رجل inox، متجمول لاقصى درجه، الظهر المعمر، وش حنزيدكم اكثر من هاك. هذا سعر الجملة من عند اثاث مستقبل علمك، جيت تديه ب 13 مليون و900، اللي حاب نوصلوا له النقل حسب البعد بسعر رمزي. هذه خدمتنا وهذه خدمة اثاث مستقبل علمه. كما راكم تشوفوا ارقام الهاتف، تقدروا تتصلوا بنا في اي وقت، وزيارتكم تشرفنا. اللي حاب يزورنا يكتب اثاث مستقبل علمه في ال GPS او Maps يجي عندنا مباشرة. والسلام عليكم ورحمة الله.